الوزارة ديالكم في هاد المقاربة الأمنية ومحاربة الجريمة، لكن السيد الوزير احنا بالنسبة للفريق الاشتراكي احنا اللي كنشوفوا هاد المجهودات اللي دارت على مستوى المدينة في إحداث هاد الفرق ديال التدخل السريع وهاد الرقم الأخضر ديال 19 وواحد العدد ديال الإجراءات، احنا كنشوفوا هاد الجريمة السيد الوزير انتقلت للعالم القروي، في العالم القروي وفي المناطق النائية كاين القرقوبي، كاين الماحيا، كاين واحد العدد دالمخدرات أمام الثانويات وأمام الإعداديات. بغينا السيد الوزير شني المقاربة الأمنية بالنسبة للعالم القروي، العالم القروي اللي كنلقاو المساحات شاسعة، كنلقى مثلا جماعات اللي مثلا كتلقى واحد العدد ديال الساكنة ديال 80 و90 و100 ألف نسمة عندها واحد المركز ديال الدرك الملكي اللي ما كيتعداش الأفراد ديالو 5 ولا 6 ولا 7 ديال العناصر، مع هاد المساحات الشاسعة كنلقاو الكريساج السيد الوزير أمام باب الإعداديات وأمام باب الثانويات. ما نصيب العالم القروي من هاد المقاربة الأمنية ومن هاد السياسة الأمنية ككل السيد الوزير؟ وشكرا.